السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. ما شاء الله. سبحان الله. من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. ما شاء الله. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير. ما شاء الله. سبحان الله. إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله أكرمك الله. في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. وترزق من تشاء بغير حساب. ما شاء الله. سبحان الله. حياك الله. بارك الله في صوتك. وترزق من تشاء بغير حساب. ما شاء الله. قل اللهم مالك الملك تؤتي
سبحان الله. من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. ما شاء الله. سبحان الله. بارك الله فيك. إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. حياك الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. سبحان الله. بارك الله في صوتك. حياك الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ما شاء الله. سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ما شاء الله. سبحان الله. حياك الله. اللهم زد فزد. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله سبحان الله. بارك الله فيك. وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحان الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله سبحان الله. بارك الله فيك. اللهم زد فضلا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وكان الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه